راجلي راه اختي عندها العرس، غنمشي عندها دابا قبل المغرب، غنرجع ان شاء الله. واخا. غنمشي نصبن دوك الحوايج اللي كاينين في الماكينة ديال الصابون. الماكينة خسرات، غنمشي نجيب الماء من الطواليط باش نصبنهم بيدي. الله يكون في العوان ديال العيالات والرجال تا هما، حيت اي حاجة صعيبة. دابا غنعلقهم، من بعد شوية غندخلهم. الحوايج دابا جفوا، غنحيدهم حيت قريب ترجع المراة ديالي. لاي راجل كتصبن ليه مراتو الحوايج بيديها يشري ليها شي ماكينة الصابون، حيت هاد التصبين بزاف. اني جيت. على سلامتك. الله اكبر. لابس. شكرا لك بزاف حيت صبنتي دوك الحوايج.